سعر تاع 145 مليار. قناة مهدي Immobilier جبت لكم بها une méga affaire اللي هي عبارة عن جزيرة للبيع في القل، ولاية سكيكدا، بمساحة شاسعه تاع 4 هكتار و80 ار. البلاصة هذه جد حيوية و stratégique. ال terrain تاعنا فيه بزاف امتيازات، منهم la vue على البحر. الميزة ال deuxième، رانا قراب على l'autoroute اللي دينا سكيكدا. الميزة ال troisième، هاد l'affaire للمستثمرين واصحاب المشاريع باش يبنيو des complexes touristiques، des appartements pour vacances، des chalets، des hôtels وبزاف مشاريع. اما الميزة الاخيرة هو ال port تاع القل، راهو à quelques pas على la ville. كما راكم تشوفوا هنايا عندك les moyens transport، ال rond-point principal تاع القل، plus ال terrain تاعك ولا الجزيرة تاعك تقدر تروح له par bateau ولا تطلع له من la route principale.